رعدت رعد. لا. يا لطيف يا لطيف، انصدمت، قلت يا ريت ما ظهرت. يعني ليك لو حكيتني ما كنت انا كنت حكيتها بالبيت، كنت قاعدة انا واصحابي عم نلعب ورق، ما بينظهر بهيك طقس، ما بينظهر بهيك طقس. يا شوفي شوفي يا ان شاء الله ما يشوفوني. مين هن؟ هول الاثنين. لو اذا شافوك يعني مين هول اصلا؟ هذا اللي على اليمين هذا جاري ساكن حد بيتي. ايه. وهذا صاحبه اسمه عباس. ايه. اسمه هذا نعيم وهذا ايه. واذا شافوك شو مستحي فيي عادي؟ لا مش مستحي فيك، بس مستحي فيهم، هم يسالوا يلتقوا فينا ويسلموا علي هلا قدامك. ليه يا خيي ليه؟ بيتعاطوا. عم تمزح معي؟ بيتعاطوا؟ بيتعاطوا ايه، مبليين بلوي هون. يا حرام، كوكايين. ايه اي كوكايين؟ شو كوكايين؟ شو كوكايين؟ لا مش مبليين كوكايين هون. شو لك؟ يا محلى كوكايين هون. ما تقلي حشيشه. ماشي الحشيشه. نعم؟ ماشي. يا حرام، هيروين اكيد. لا اكيد. يا محلى يا محلى، هول الاثنين. ايه؟ هول الاثنين يعني ام النور ما بتشيلهم. حبوب وما تحب حب. اي تحب حب. لك هول بأيفنو. يا حرام، افيون؟ مين قال افيون؟ انت هلا عم تقلي عم عيونك انت وياه كيف صاروا ليك؟ عم اصبعك ضوحة صار انت شو اسمه؟ خلصنا. تعال شو بدك فيهم؟